قائد شارك في فتح شمال إفريقيا وأول واحد يدخل أوروبا ويخضعها للإسلام، مؤسس إمبراطورية المسلمين في الأندلس اللي استمرت أكتر من 7 قرون. قائد ملحمة وادي لكا الأسطورية اللي قضت على القوط الغربيين في أسبانيا وتسمى على اسمه مضيق جبل طارق، الفاتح المسلم طارق بن زياد. الحلقة دي برعاية لعبة الجنرال، وهي لعبة استراتيجية عسكرية بتحاكي الحاضر وبتستخدم تكنولوجيا ساحات حرب عصرية. فيها أكتر من 100 نظام أسلحة حديثة مصممة بشكل مميز، زي غواصة الصواريخ البالستية وطائرات الهليكوبتر الهجومية ومقاتلات الشبح ووحدات مظلية وغيرها كتير. وفيها نظام تشكيل تحالفات بين اللاعبين. اللعبة مجانية، هتلاقيها على متجر ألعاب جوجل بلاي ومتجر تطبيقات أبل، وهتلاقي لينكات في وصف الفيديو. لو نزلتها هتحصل على 15,000 قطعة من الذهب. العرض ده لمدة شهر فقط. حملوا اللعبة وهتعجبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في الباش مؤرخ. مع بداية الفتوحات الإسلامية في عهد الخلفاء الراشدين والانتهاء من فتح شبه الجزيرة العربية، ربنا فتح على سيدنا عمر بفتح العراق وإيران في الشرق والشام في الشمال ومصر في الغرب. وكانت وجهة المسلمين بعدها بقية شمال إفريقيا اللي كملها سيدنا عثمان بن عفان، وقدر يفتح برقة وطرابلس وفزان في ليبيا. لكن للأسف تحصل فتن داخل الخلافة ويتقتل ذو النورين عثمان بن عفان، ويتولى سيدنا علي الخلافة الفترة. وبعد ما اقتله رضي الله عنه يتولى معاوية الحكم ويأسس الدولة الأموية. وخلال الأزمات اللي مرت دي وقفت الفتوحات لفترة بسيطة عشان يجي من بعدهم الخليفة عبد الملك بن مروان، واللي هيقدر يوحد المسلمين من جديد ويبعت الجيوش عشان تكمل فتح شمال إفريقيا اللي كان أغلبها خرج عن سيطرة المسلمين وما فضلش منها إلا مصر فقط. فحاول المسلمين انهم يسيطروا على شمال افريقيا من جديد، وعملوا 3 محاولات لفتحها. كان اولها بقياده عقبه بن نافع، وبعدين زهير بن قيس، واللي نجحوا بدرجه كبيره. لكن الخيانات والتحالف ضد الاسلام كان اكبر من المحاولات اللي فاتت، لحد ما يجي القائد الحسان بن النعمان وقدر يسيطر على شمال افريقيا لحد المغرب. لكن يتوفى الحسان سنه 86 هجريا، ويستلم حكم شمال افريقيا من بعده القائد موسى بن نصير، وقدر يحقق الاستقرار في اماره شمال افريقيا ويثبت الحكم الاسلامي في المغرب، ويكمل تطهير أراضي المغرب من الكفار، وفتح كل المدن لحد ما وصل لميناء طنجة. لكن ما قدرش يفتح ميناء سبتة. عين على طنجة قائد من أمهر القادة اللي كان بيعتمد عليهم ويثق فيهم، وهو بطل قصتنا طارق بن زياد. وبرغم اختلاف المؤرخين على أصله، مش محتاجين نحدد أصله العرقي سواء عربي ولا أمازيغي ولا غيره، كفاية إنه كان قائد مسلم وبس. وزي ما قال سيدنا سلمان الفارسي لما سمع مجموعة من الناس بتفتخر على بعضها بأنسابها: أبي الإسلام لا أب لي سواه، إذا افتخروا بقيس أو تميم، إن يختلف ماء الوصال فماؤنا عذب تحدر من غمام واحد، أو يفترق نسب يؤلف بيننا دينا أقمناه مقام الوالد. نرجع تاني لقصتنا. قبل السيطرة على بلاد المغرب ب3 قرون كان الوضع في الأندلس متلخبط شوية، وقدرت قبائل القوط الغربية اللي كانت جاية من شمال أوروبا إنهم يسيطروا على الأندلس، وأسسوا مملكة القوط الغربية عليها، واستمر حكمهم لمدة 3 قرون. لكن في أواخر عهدهم كان في مشاكل كتير وصراع على الحكم بين الأمراء، وتم اغتيال غطشة ملك القوط، وقدر لزريق إنه يستولى على العرش ويعين نفسه ملك على القوط. لكن أخيلة ابن الملك القديم غطشة رفض استيلاء لزريق على السلطة، وأعلن نفسه ملك على شمال أسبانيا، وكان كل واحد منهم عنده جيش بيأيده، فحصل بينهم مواجهات عسكرية كتير. في الوقت ده كانت مدينة سبتة في المغرب تابعة لمملكة القوط في الأندلس، وكان بيحكمها الدوق لوليان. ومن عادات أمراء القوط وقتها إنهم يبعتوا أبنائهم لمدينة طليطلة اللي كانت مقر الحكم في الأندلس عشان يدرسوا ويتعلموا العادات الملكية. وكان من بينهم ابنة الدوق لوليان، فقام لزريق بالاعتداء عليها وإهانتها. لما لوليان عرف الموضوع أصر على الانتقام من لزريق، وقرر التعاون مع المسلمين عشان يخلص منه. فبعت لطارق بن زياد والي مدينة طنجة وعرض عليه إنه يساعده في الدخول للأندلس ويقضي على لزريق ويحرر بنته. وسبحان الله، مدينة سبتة دي اللي المسلمين ما قدروش يدخلوها لقوتها، لكن ربنا يدبر الأمر بخير أعظم للمسلمين. وبعد ما كانوا زعلانين على صعوبة فتح سبتة، ربنا يسر لهم دخول الأندلس بمساعدة حاكم سبتة. فدايما ما تيأسش من فرج الله مهما طال الوقت، وما تفكرش المحنة اللي انت فيها مصيبة عليك، فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وعلى طول طارق بن زياد ما يكدبش خبر، ويقرر يستغل الفرصة الذهبية ويبعت لموسى بن نصير يعرفه الموضوع. فاستبشر خير ورفع الأمر للخليفة في دمشق، وفعلا وافق الخليفة وأعطاهم الضوء الأخضر. وهنا يقرر إنه يبعت 400 جندي بقيادة طريف بن مالك عشان يستطلعوا أخبار الأندلس بشكل سري، ويساعدهم لوليان أمير سبتة وينقلهم على السفن بتاعته للأندلس. بعد ما سرية طريف رجعت للمغرب قدروا يدرسوا أحوال مملكة القوط كويس ويعرفوا نقاط الضعف والقوة، ويبدأ المسلمين
المسلمين بقيادة طارق بن زياد التجهيز لدخول أسبانيا وفتحها. بعد تحرك طارق بن زياد بقواته لأقصى الشمال قدروا يعبروا المضيق البحري بين المغرب وأسبانيا، وعمل معسكر على الجانب الثاني من المضيق لحد ما بقية القوات تعبر ويتجمعوا مع بعض، ومن وقتها اتسمى المضيق بمضيق جبل طارق. وهنا هنيجي لقصة مهمة اتقالت عن طارق بن زياد. بعض المصادر ذكرت انه حرق السفن اللي عبر عليها عشان يمنع جنوده من الفرار ويعرفهم ان خيار الفرار مستحيل عشان يحاربوا بكل استبسال وفداء، لكن الرواية دي ضعيفة للغاية وفي مصادر تانية بتنفي انها حصلت. المهم لزريق لما عرف بدخول المسلمين لبلاده افتكر انها غارة سريعة يعني والمسلمين هيهربوا تاني على المغرب، فبعت لهم جيش بقيادة ابن اخته وكان اسمه بانشيو، لكن طارق بن زياد قدر انه ينتصر عليه. لما خبر إبادة الجيش وصل لزريق أصابته الصدمة وما كانش مصدق اللي حصل، وقال ما بدهاش بقى شكل الموضوع خطير فعلا، وراح الملك أخيلة اللي كان بينهم حرب كبيرة وقال له لازم نعمل صلح ونتحد ضد المسلمين لأن بالمنظر ده هيخلصوا علينا احنا الاتنين. وفعلا يوافق أخيلة ويتفقوا على الصلح ويتحدوا في جيش واحد ضخم جدا وصل عدده 100,000 مقاتل، كان أغلبهم من الفرسان والجنود المدرعين. وأقسم لزريق على إبادة المسلمين للانتقام من مقتل ابن أخته ولجرأتهم على دخول الأراضي بتاعته، كان مغرور جدا الله يقحمه. المهم اتحرك ناحية الجنوب باتجاه معسكر المسلمين، وبرغم انه كان خارج للحرب لبس ابهى زينة عنده، لبس التاج الذهبي وهدوم مليانة بالذهب وجلس على سرير مرصع بالذهب كمان بتجره البغال. لزريق ما كانش قادر يتخلى عن زينة الدنيا حتى وهو رايح للحرب، لان عدد المسلمين كان 12,000 مقاتل وهو كان خارج بجيش 100,000 مقاتل، فكان فاكر انه طالع فسحة وراجع بسرعة. ده من كتر غروره وكبره اخذ معاه بغال وحمل عليه احبال كتير عشان يقيد اسرى المسلمين بعد ما يهزمهم يعني وياخدهم عبيد عنده، وكان مفكر ان الموضوع بالعدد والقوة وان جيش عدده حوالي 10,000 مسلم هيطلبوا الشفقة والرحمة من 100,000 قوطي مسلحين بأفضل الأسلحة والدروع، لكن ما يفقهش ان المسلمين قوم لو أرادوا خلع الجبال لخلعوها، وان المجاهد الصابر المحتسب ب10 من الكفار. وقسم لزريق جيشه الضخم ل3 أقسام، ميمنة وميسرة والقلب كان بقيادته، وكان أخيلة قائد الجناح الأيمن، أما الجناح الأيسر فكان من عامة الشعب والفلاحين اللي ما كانش ليهم ولاء كامل للملك. أما جيش المسلمين فكان من 7,000 ل 12,000 مجاهد تقريبا، لكن أغلبهم كان من الفرسان والمشاة اللي سقلتهم الحروب والمحن خلال حروبهم في فتح شمال إفريقيا والمغرب، وكان أغلبهم من البربر، أما العرب فكان عددهم قليل. فاختار طارق بن زياد وادي لكة عشان ينتظر فيه جيش لزريق، وأخذ موقع استراتيجي فوق التلال المرتفعة عشان يقدر يواكب فرق العدد الضخم ويكشف أرض المعركة بالكامل ومحدش يقدر يلتف على المسلمين. ووصل لزريق بالجيش لمنطقة وادي برباط أو وادي لكة شرق نهر برباط في 28 رمضان سنة 82 هجرية، وتقابل الجيشين في أرض المعركة. فيؤمر طارق بن زياد قواته بالاستعداد والمحافظة على موقعهم فوق التلال وعدم الانجرار للهجوم لأي سبب مهما كان. لزريق وقتها كان كل تفكيره إنه يجر جيش المسلمين وينزلهم من التل عشان يقدر يلتف عليهم بسهولة، فبعت جزء صغير من الجيش يتناوش مع المسلمين عشان يخدعوهم وينزلوهم من فوق التل، لكن طارق وقواته دافعوا عن مكانهم بكل قوة وما قدرش لزريق يستفزهم وينزلهم من فوق، وينتهي اليوم الأول من غير خسائر تقريبا للطرفين. وتاني يوم يحاول لزريق نفس المحاولة ويبعت قواته تستدرج المسلمين وتنزلهم، لكن ربنا ثبتهم ودافعوا عن مكانهم بشكل منظم وثابت، ويفضل الحال على ما هو عليه لمدة 7 أيام. ولزريق بعت قواته في اليوم السابع تتناوش مع المسلمين، لكن طارق بن زياد يدافع عن موقعه بكل بسالة وكان منتبه جدا لفخ لزريق المكشوف. لكن في اليوم الثامن لزريق نفس صبره على الآخر واتجنن من كتر المحاولات الفاشلة لإنزال المسلمين من فوق التل، فياخد قرار غبي حبتين. لكن مش بس غروره اللي وصله كده، لا ده الجيش الكبير جدا اداله الشجاعة انه يدي امر هجوم شامل بكل فرد في الجيش على جيش المسلمين المتحصن اصلا فوق التل. بس اللي لزريق ما كانش عامل حسابه هو ولاء الجيش بالكامل لشخصه وملكه، خصوصا انه مغتصب للسلطة في الاساس، وفعلا يحصل الامر العجيب اثناء ما كان لزريق بيهجم بقلب الجيش اللي هو كان بيقوده بنفسه وولائهم ليه. عمنا أخيلة ابن الملك المقتول غطشة بدأ يتأخر عن قلب الجيش بقوات الجناح الأيمن وقال يسيب لزريق لمصيره عشان يخلص منه. طبعا هتقولي والجناح الأيسر كان نظامه إيه؟ الجناح الأيسر كان بيقوده النبلاء وتحت منهم الفلاحين وعامة الشعب اللي كانوا كارهين للزريق بسبب ظلمه، وفجأة قرروا يعملوا شبه أخيلة ما عمل ويبدأوا يتأخروا عن قوات القلب هم كمان ويسيبوا عمنا لزريق لمصيره الأكبر. ويقال انهم انسحبوا من المنظر ده بسبب اتفاق طارق بن زياد مع حاكم ثابته انه ينتقم من لزريق وظلمه فقط وياخدوا بعض الغنايم ويرجعوا تاني على المغرب ومش هيتوغل في اراضي الاندلس. المهم بمجرد ما قوات القلب التحمت مع المسلمين بيبص لزريق حواليه لقى نفسه لوحده والجناحين رفرفوا بعيد عن ارض المعركه وخلعوا وسابوا قوات القلب لوحدها. هنا مولانا طارق بن زياد ما سماش عليهم وامر قوات الاجنحه تطوق قوات لزريق وعمل عليهم كماشه محكمه واستفردوا بقلب الجيش بعد ما الجناحين هربوا.
عاوز اقول لك انها كانت مذبحه بمعنى الكلمه، والجثث انتشرت في كل مكان لدرجه ان ارض الوادي والتل اتلوثت بالدم، وانهارت قوات لزريق بالكامل، وتم اباده قلب جيش القوط نهائيا، لدرجه ان لزريق نفسه اتاخد من على السرير الذهبي الجميل ده واتقتل في ارض المعركه. في رأي تاني بيقول إنه حاول يهرب لكن غرق في نهر برباط وهو بيعديه، بس مش هتفرق كتير، المهم إن مهلكه كان في وادي لكة. ونصر الله المسلمين بفتح عظيم في معركة وادي لكة الأسطورية، وارتقى من المسلمين 3000 شهيد، في حين إن جيش لزريق اتباد القلب بالكامل بما فيهم لزريق شخصيا، وأخذ المسلمين غنايم كبيرة جدا من المعركة. لكن أحسن حاجة كانت فيها هي الخيول، فقدر طارق بن زياد إنه يسلح جيشه كويس، وبعد ما كان أغلبه جنود من المشاة قدر يخليهم كلهم فرسان من الغنايم دي. صحيح طارق بن زياد خسر حوالي ربع جيش المسلمين، لكن كانت روحهم المعنوية في السماء بعد النصر العظيم اللي ربنا فتحه عليهم، لأن معركة وادي لكة تعتبر معركة محورية فاصلة، شبه معركة اليرموك في الشام والقادسية في العراق ونهاوند في بلاد فارس بالظبط، لأن بعدها بقت مملكة القوط ضعيفة جدا لأنه قدر يخلص على أغلب الجيش في المعركة، فبقت مهمة فتح الأندلس سهلة بنسبة كبيرة. فيستغل طارق بن زياد أعظم فرصة حصلت له، وهي أول فتح إسلامي في أوروبا لبلاد مهمة وغنية جدا زي الأندلس، وكمان بعد ما أضعف مملكة القوط وقدر يسلح جنوده بشكل أفضل، فالمهمة هتكون يسيرة إن شاء الله. وفعلا يوم قواته بالتحرك باتجاه مدينة إشبيلية، وهي أهم وأحصن مدينة في الجنوب، لكن مجرد المسلمين ما قربوا منها قائد المدينة قال دول خلصوا على لزريق وأبادوا جيش المملكة في المعركة، هنحاربهم ونصمد قدامهم إزاي؟ فأمر الحراس على طول بفتح أبواب المدينة وتصالح مع طارق بن زياد على دفع الجزية. بعدها يتحرك طارق بن زياد بقواته لمدينة استجا، لكن أهلها رفضوا الإسلام أو الجزية وقاوموا المسلمين بشكل عنيف، فصبر المسلمين على قتالهم لفترة لحد ما تعبوا من القتال والدفاع عن المدينة، فينسحبوا داخل القلعة ويعلنوا استسلامهم ويقبلوا بدفع الجزية للمسلمين. وبعد فتح مدينة استجا يبعت طارق بن زياد بعض السرايا لفتح المدن في الجنوب، وبعد سرية القرطبة وتم فتحها صلحا، وسرية الغرناطة وتم فتحها، وسرية الملقا وتم فتحها، وبعد سرية المرسية وقدروا يفتحوها، وكل سرية عددها ما كانش بيزيد عن 700 فارس. وينطلق طارق بن زياد بالجيش الرئيسي ناحية الشمال لحد ما يوصل لطليطلة عاصمة الأندلس ويفرض عليها الحصار عشان يفتحها. وهنتابع في الحلقات الجاية فتح الأندلس بالكامل إن شاء الله. ما تنساش تبص على المصادر وتعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة، ولو احنا على الفيس نعمل شير للفيديو. السلام عليكم.